السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة Belle Femme au Foyer. اليوم غادي نشارك معكم الطبيله ديالي. Donc كنا صايمين انا واختي، كل وحده تكلفات تصايب شي حاجه. Alors انا غادي نشارك معكم الحريره اللي طحنت القزبر ومعدنوس، البصله، الكرافس، وزدت شوية ديال الزيت، الحمص اللي رطبته بليلة قبل، وخديت الملحة، الابزار، سكينجبير، شوية الكركم، وراس المعلقة ديال القرفه، ومعلقة ديال السمن والعدس. صافي، وكنديروا الماء الكافي وكنسدو على ديك الكوكوط حتى كيطيب لينا الحمص والعدس. بالنسبة للمطيشه انا كنديرها à part، كنسلقها بوحديتها، من بعد كنطحنها، وحتى كيطيب الحمص والعدس عادة باش كنضيف انا مطيشه، وكنضيف ليها معلقه ولا جوج معالق ديال مطيشه conservée، وكنخليها حتى كتغلى، وكنضيف عاوتاني معلقه اخرى ديال السمن في الاخر. وملي كتغلى كنزيد الشعرية وكندوروها. راكم عارفين، جميع المغاربة تيعرفوا كيفاش كندوروا الحريره. تقدروا تزيدوا حتى تقطعات ديال اللحم ولا شي عظم ديال الغنمي باش كيلذذ لكم الحريره ديالكم. هنايا بالنسبة للسيجار، خديت البطاطا، سلقتها، من بعد صفيتها، وغادي نضيف ليها الملحة، الابزار والطون كما شفتوا كنفرتو باش كيطلق، وواحد المعلقة ديال القزبر ومعدنوس. وهنايا خديت الفروماج الاحمر، تقدروا ديروا حتى الفروماج مثلثات. صافي، وهنايا واحد البصيله اللي شحرتها باش كتجيكم هاد الحشوه لذيذة. صافي، وكتعمروا بها الورقه. بالنسبة ليا انا فكندهنهم بالزيت وكندخلهم الفران. تقدروا تحمروهم حتى في air fryer، انا كيجيوني في الفران احسن من مقليين، كيجمعوا غير الزيت. وبالنسبة لاختي فتكلفات بالخبيزات ديال الفلفله اللي جاو لذيذين بزاف، وغادي ينفعوكم حتى في ال lunch box ديال وليداتكم. وهذه هي الطبيله ديالي. حتى تشارك معكم اختي في التيك توك الخبيزات ديال الفلفله. بسلام عليكم، خليتكم على خير.